ما ريح الملكي سبر كسب وين ما في جواب يا عمي. يا سيدي يا تاج راسي يا هل الكويت، نورتوا بلادكم وداركم عمان. الجواب هنا بيكون سكريم فراولة، يقول الهوم اللي في السكر ما ياكله يا ولد عمي. لا تورطنا مع اهل الكويت، تراهم اهلنا واخواننا، لكن الهوم يدعي لكم بالعافيه وطولة العمر والصحة. ويا اهل الكويت يقولوا اللهم امين. يقول لك يا عمي لا تراباني راب المال والجمال، ويا اهل الكويت رابع الطيب ربي الرحمن الرحيم. فصلوا على سيدنا محمد. تحية خاصة لأهلنا في الكويت، نوروا اليوم السلطنة ونوروا ولاية لو. سألنني بالجواب، المتابعين يبوا الجواب عليك. أما أنت كمان كالله الأخ كلام واقف سيدة برات الانسولين جايبينها أهل الكويت ولا عن يضرب كتوف يا